اليوم صباحنا يا جماعة الخير مش زي اي صباح. اليوم يا اخوان صباح النصر، صباح النصر، واخيرا انتصرنا على الاعداء، الحمد لله يا رب. اخوان دائما كانت هذه تدوشني، بس الحمد لله انها خلصت. كانت دائما زي الحين تكون هذه الفنانة في السماء بتضلها تزن تزن تزن، الحمد لله خلاص انسحبت وطلعت برا البلاد وارتحنا منهم. يعني ان شاء الله ما بيصير مشاكل تاني، الحمد لله يا اخوان. اخوان بدي الكل يكتب لي في التعليق الف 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 مبروك، لانه احنا انتصرنا واخيرا. اهل اليمن مش راح ننسى وقفتكم، اهل لبنان مش راح ننسى وقفتكم، كل ناس وقفوا معنا مش راح ننسى وقفتهم، والناس اللي سابونا لحالنا والله ما ننساكم كمان، ما ننساكم يا مطبعين. الحمد لله يا اخوان، سامعين الصوت، الناس قاعدة بتحتفل، بس اخوان في صوت هادي لسه، سامعين صوت لسه، هذا ما انسحبوش، يعني بيكذبوا علينا، بيكذبوا علينا، بس ما علينا، الحمد لله انهم انسحبوا وخلصنا، الحمد لله على سلامتي. وانا مستغرب كيف لحتى الان ضايل عايش، الحمد لله يا رب. باذن الله هذا كله الخراب راح نعمره، ايد على ايد بنقدر نعمره، مش مشكلة. يعني كل هذا اللي صار الدمار مش مشكلة يا اخوان، يعني فدا فلسطين، ايش بدنا نعمل؟ يعني هذا الاشي مكتوب علينا. واليوم جماعتنا راح يبدوا يسلموا الأسرى وابصر ايش وما اعرف ايش، على ضمان انهم اساطير. اقسم بالله انا مشتاق لهم يا جماعة، والله العظيم مشتاق لهم. سامعين صوت الاحتفالات، الكل قاعد بيحتفل، الحمد لله يا رب، الحمد لله عن جد اخوان. بس الحين ما ضل لكوش اي حجة. الناس اللي كانت تتواصل معي وتقول لي بدنا نيجي عندكم بس تخلص الحرب، ها خلصت، بدنا نشوف تيجوا عنا ولا لا. مثلا يعني جماعة هيدا ومش هيدا بنستناكم تيجوا عنا. الحمد لله يا رب. والله يا اخوان ما انا مصدق اقسم بالله. اكتبوا لي الحمد لله على سلامتك عسكر، عسكر ضلوا عايش اخوان، الحمد لله ما متش انا، ما متش الحمد لله. اخ يا رب، والله يرحم كل الشهداء ويرحم كل شخص ضحى بروحه عشان هاد البلاد، الحمد لله يا رب. بس يا اخوان الظاهر شكلهم لسه ما انسحبوش من السماء، لانه اذا سامعين في صوت للطيران لسه، صح؟ وقت تيجي ينسحبوا مش خلص قالوا وقفوا اطلاق النار، وش قاعدين بيعملوا في بلادنا؟ لا مش مشكلة، بنتحملهم كمان كم من يوم، نتحملهم، صار لنا سنة يا زلمة متحملينهم، الحمد لله يا رب. والله يا جماعة الخير الناس كلها كانت فرحانة، الحمد لله. والله يا اخوان هذا الحارة كانت حلوة. اوريكم جولة بس على الشارع كيف الناس.